هلو هلو بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، رجعت لكم وبعد ما رجعت من بيت اهلي رجعت والبيت خرابه خرابه لا ينوصف. شوفوا حالي، شوفوا الطباخ، شوفوا هنا المواعين مقلوبة الدنيا، يعني باعتبار زوجي ياكل ويذب ياكل ويذب، هيك صاير يعني البيت خرابه صاير. هسه راح ابلش انظف وياكم واشوف لكم شلون قبل وبعد شلون راح يصير، بحيث زوجي حتى الجدرية مسوي اكل وحارق الاكل، حتى اليد مالت الجدرية مايعة ما قد ما محترقة. هاي مسوي اكل وحاطه على النار وهو غافي ونايم وما حس على روحه، فمحترق الدنيا مقلبانه. هنا ابني من جيت نيمته مباشرة حتى يكمل شغل على كيفي، واشتريت مشتريات هم اشوف لكم اياهن هسه، بس خليني اكمل المطبخ. هسه راح اشيل شكو وصاخة اشيلهن، ما بقي ولا وصاخة، بعدين ابلش اغسل المواعين. بنات هنا راح اشوف لكم مشترياتي. هنا اشتريت صبغ اظافر 2 شفاف وهذا الاسود، هنا بلشر، واشتريت عدسات لون رصاصي كلش حلوات هن بس ما دا يبين هنا، واشتريت ذني السوارات وهذني المحابس 2، ايدي صاير كله مكياج اعذروني، وهاي القلادة وهذا الاسوار ودنابيس، اشتريت سيتين دنابيس، وهاي هم قلادة، وهاي الابني، وهاي هم قلادة، اشتريت 2، القلب الثاني النصه طيته لأمي، يعني نص يمي نص لأمي. اشتريت ذني مالت الوجه، اشتريت هذا وهذا العطر، اشتريت هذا التراك الابني، اني لبست له اياه بس يعني صار هواية وسويت لكم التصوير لان والله ما لحقت. وهنا اشتريت هذا الخاولي هم، وبعد هم اشتريت شغلات. بعد كم يوم عندنا عرس مالت حماية، اشتريت فستان راح اشوف لكم اياه. هذا الفستان اشتريته للخطوبة، خطوبة سوينا وخلصت الخطوبة بس ما شوفت لكم، يعني كلش حلو وحزام وياه ويصير خصر كلش حلو علي باللبس، لونه ابيض. وهذا الثاني والله هو كلش حلو باللبس وشكله يعني طبيعي كلش حلو، بس بالكاميرا ما دا يبين زين، يعني لبسه كلش حلو ويا هذا الحزام على الخصر ينحط، يعني فد شي من ارداناته. هذا اخذته ب60,000، وذاك الابيض ب50، هو هم كان 60 بس نزل لي. هنا بنات شوفوا حال مرايتي مقلوبة الدنيا كلها. هسه ايش راح اسوي؟ ابلش انظف المراية كلها، اطلع الاغراض كلهن وابلش اعزلها وانظفها لانه صايرة خرابة. هنا بنات مسحت المراية كلش زين نظيفة، صارت لمع لمع. هسه راح اجيب الاغراض واصفطهن. شوفوا الاغراض هنا تهوست، شوفوا ابني نايم. مال بوطرة لأن استوني بدلته، فعفته شوية فوق الجرباية. وخلي هسه ايش راح اسوي؟ راح احط، يعني راح اعزل المراية، ما اريد هواية شغلات احط يم المراية، كلش دا احس يصير هوسة. مثلا احط هيجي هذا وهذا، خلي اشوف بعد شغلة. وهنا اشتريت زيت قراصات هم ما شوفت لكم. هسه هنا راح اشيل ذني هم. شوفوا هنا حطيت ذني وحطيت ذنيك هناك. شوفوا ما راح احط فقط الشغلات مالت البشرة مالت الوجه، يعني ما احط هواي شغلات مكياج، ما احط بعد مكياج ابد، لعبت نفسي. هنا بنات خلصت المراية، شوف شلون صارت حلوة ومرتبة. اني ما حبيت اهوس بس هم صارت هوسة احسها. شوف شلون حسيت هواي اغراض حاطة، بس هذني يعني مو مكياج، مكياج كلش شلتهن. هنا هذا مالت ابني، حطيتها هنا شامبو مرطب مال جسم، بودرة، هاي هم بودرة، وهذا كلينس مبلل وحفاضاته، هنا ملابسه. هنا بنات قبل كم يوم رحت للزيارة الخميس، وهسه هم راح انزل لكم فيديو عليه. هنا بنات وصلت لنهاية الفيديو، ولا تنسون اللايك والاشتراك بالقناة، ومع السلامة.